المعلومة دي لو اشتغلت بيها هتسهل عليك شغلك كتير جدا قدام، خصوصا لو انت رجعت تشتغل في نفس الجهاز لأعطال مختلفة في كل مرة. ساعتها مش هتبقى قلقان لا من انك تكسر شاشة ولا حتى تكسر الظهر ولا تخلي الظهر يقشر زي ما بيحصل في كل الموديلات اللي موجودة دلوقتي. على سبيل المثال اوبو A38، الجهاز ده انا اشتغلت فيه حتى الآن 3 مرات. مرة اتغير له باغة، مرة تانية اتغير له شاشة، والمرة التالتة كنا بنغير تقريبا يا بطارية يا فلاتة شحن. في كل مرة كنت بفتح الجهاز وبقفله بنفس الطريقة اللي بشتغل بيها. وده ليه؟ لأن عندي معلومة أنا كنت قلتها ده في الفيديوهات اللي فاتت، إن كل مادة لزق ليها طريقة استخدام. معلومة صح تساوي تصليح صح.